هيدا إذا ما بعرف هون يمكن آكلها كمان. كثير صبايا بيسألوني وقت أنا ما أكون حاطة lipstick أو lip liner، بكون حاطة شيء بكبر الشفاف وبخليهم يلمعوا. قلت لكم اسمه lip maximizer من ديور، فيكم تشتروه موجود عندهم، وهلا نزل ب emballage جديدة كثير حلو، بنصحكم كلكم تجربوه. Who I look like؟ انا قلت صورني عشان ما اضربها. طلع بتقلي بتشبهي كندل جينر. Sorry انا اسفة. كاترينا تخانقت مع محلات ديور، محلات ديور بكبرهم تخانقت معهم كاترينا. ما حدا يغصب علي انا حبيبتي. Benefit team, love you, thank you so much. Benefit. وشو يقولكم انا والعمة كاتولينا خمينا السوق خم على شانيل على ديور. جعل ما حد يلبس، جعل ما حد يلبس غيرك يا كاتو. بالمبارك بالمبارك. وريهم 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 ال shopping shopping. Sorry، نحن رأسماليين في تايلاند. نحن رأسماليون في تايلاند، صح بنتي؟ Okay، وما حدا يقول لها please نزلي دعاية ونزلي اعلان، الاعلانات مش ببلاش. يا ابو. نعم. مين؟ شو تجيب؟ يعني عم تلطشيني؟ أنا بعرف قد إيه معك مصاري، هيديك ما بتعرف قد إيه معك مصاري. أنا معي والله لو اوعك تهزي الياسمين لأنه أنا وراكي directly. اوعك تهزي الياسمينة. فاتت على كارتير هزت الياسمينة، عملتها 14 حول هزت المحل. تعالي نطلع من هون او طلعيني من هون، لانه انا اليوم لابسه قبعه الاغنياء. اليوم 5 دقائق ثانيات رح اسوي لك عرس ومهرجان. اليوم حاسه حالها هي انه هي شايفه بالدفع. عدلك عدلك شو طويله كيفك؟ الله ليس عم هيك. شفتي انه في كثير طوال؟ كاترينا اطول مني، بس ايام ما كنا متخانقين مع بعض ما بعرف شو حست لما قالت اطول مني. ليكي تعي روح زارا بدي كم قميص. فبس يشوفوني live بيقولوا والله حرام هيفا انت مش طويله مثل ما كاترينا بتقول. ليكو نحن بعاد عن المدخل، okay go، نحن بعاد عن المدخل 5 دقائق، بس شافونا كثير شارين اشياء واستنونا. نحن شو، نحن شو سوبر ايش؟ سوبر ستار. ميرسي ميديلاين.